كطيب بواحد الطريقة زوينة من مولاي يعقوب ديال الفاس، ياك؟ حنين. لا حفظك مهمتي، لا حفظك مهمتي، لا يسر عليك. اللي عنده السر فمه. السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله حنا في المرسى ديال سيدي رحال. هذا المرسى استحق تجيو ليها، وواحد المرسى اللي واعرة. واليوم ان شاء الله جينا باش نبارطاجيو معكم بزاف ديال الحوايج كاينين في هذا المرسى. والصراحة بقى فيا الحال، طلعت مع واحد الرئيس مسكين. كما كتعرفوا هاد الايامات كندوزو من واحد الظروف اللي صعيبة، الله يلطف بينا ولا يرحم الناس ديال مدينة اسفي وتعزينا الناس اسفي كاملين. واحد الرئيس دابا مسكين شارك معايا واحد الامر، لقيته مريح وبديت نداوي معاه، ما صورتش هذا الشيء هذا. كنت انا والصديق ديالي، ويقول لي مسكين بدينا داوي محكة على البحر، مع البحر دابا كما كتشوفوا راه مهزوز والبحر قاصح. بدينا داوين، قال لي مسكين هذا البحر هو اللي كيعطينا القوت ديالنا، وباش كيطلع حنا ماشي كنكعاو ولا شي حاجة، حيت هذاك الشيء ديال الله. قال لي كنريحوا حداه كنبقاو كنتاملوا في البحر. شو سبحان الله، قال لي مبدل الاحوال الخالق، كيفاش البحر كيكون مقاد وكيفاش كيتهز. قاصح راه كيبان بعيد، والله الا قاصح. وبزاف ديال الرياس مريحين هنا، لا يسهل عليهم. كتشوف الناس كيفاش كيجيبوا القوت ديالهم، كيجيبوه من البحر، يعني ما عندهمش شي خدمة اخرى. تزادوا الرياس كيبقاو الرياس خدامين في البحر، كانت الموفيطه كيريحوا، كتكون عندهم واحد فلوس من قبل من الموفيطه كانوا خدامين، كيبقاو خدامين بها. يعني كل واحد كيفاش كيجيب العيش ديالو، ليس على الجميع. ندخلوا لل marché، حيت البحر كما كتشوفوا حتى شي فلوكه ما داخله. قلت لكم البحر قاصح، يعني الحوت ما كاينش. اللي كان داخل شي حوت كيكون داخل الحوت اما من الصحراء ولا من شي بلاصة اخرى، فهمتوني؟ ديال الفريكوات. غندخلوا دابا لل marché، غنشوفوا الحوت اللي داخل، غنبارطاجيو معاكم، الاثمنه، غنتقداو شنو باغيين ان شاء الله، وغنمشيو غندخلوا لهاد القهاوي اللي هنا عندهم واحد الزعلوك. شوف بلا ما نحرق عليك حاجة، هي غنضربوا les huîtres. كاين واحد les huîtres بالي باقي في l'emballage ديالو، باقي زوينين. غنبارطاجي معكم واحد الصديق راه عنده داكشي زوين تبارك الله، les huîtres باقي حي. السلام عليكم، انا خويا بخير. طيب لينا شي جوج يكونوا زوينين. شوية ديال الحار. هاد الحار هذا كيعطيو واحد المذاق راه ما يمكنش. وهاد الماء ديالها ياك كتزيد انت شوية الحامض، هاد الماء كيكون ديالها كيزيد شوية الحامض، بحال كضربك شي موجه جاية من البحر. بسم الله. حتى الصديق راه هو هذا راه عنده داكشي زوين تبارك الله عليك اخويا، تحياتي لك. غتلقاو مع الدخلة ديال سميتو ديال الباب ديال ال marché ياك، كتكون ديما حاط يوميا، حاط عنده les huîtres زويون. ولي جيتو قولوا لي صايب لكم les huîtres بالحار، راه كيعطي واحد المذاق راه ما يمكنش. وتحياتي لك اخويا ولا يسال عليك. كنجي دابا ريحت في هاد البلاصة هادي وكتسمع النغمة ديال البحر، سبحان الله داكشي ديال الله سبحانه وتعالى، كتحس براسك مرتاح. الصراحة كنت معصب واحد شوية، دابا ارتاحيت وريحت في واحد القهوة بانوا لي فيها غير العيالات الكبار بحال الوالدة، وكيكون الطياب ديالهم راه زوين واعر ما شاء الله. غندخل دابا غنتوكل على الله، غندوي مع السيدة اللي خلاتني نصور، غنصور لكم هذاك الشيء كامل وغنشارك معاكم المحل. ولكن راه واحد الدنجال عندهم عاودوا ليا. تبارك الله على خويا خالد، تحياتي لك، الله يحفظك. دابا الدنجال يتقلى هذا. كنديرو في الدقيق راه، والدقيق والتحميره الطريقة ديال التقطاع ديال البارباد كتجي في شلاضه بحال. تحياتي لخويا محمد، هو اللي تلاقى معنا وكيتفرج فينا وجاب لنا هذا المحل. الصراحة كما شفتوا داك الشيء راه كامل زويون. الشيء هذه الطريقة باش كنطيبوها. الطريقة بانت لي غريبة. الطريقة كتعرف جميلة. الطريقة هذه السيدة هي اللي كتعرف هاد الطريقة، شي واحد اخر كاع ما يعرف الوصفة هذه. قول لي الدنجال لنا ناضي. شي حاجة oui راه غتشهينا اخويا، وحنا دابا باقي كنشوفوا. حتى الاولى الذوق. الله يحفظك، ربي يكبر بك وتحياتي لك. كاين عافية. عندهم داك الشيء زويون تبارك الله. انا راه مريح حداها وكندوق مرة كندوق من حاجة. الصراحة داك الشيء زويون، والصراحة داك العيالات شفت فيهم الوالدة ديالي الله يسر عليهم. باش تعرفوا دابا المواد راه مساكن، واخا يديروا اللي داروا اللي سمح لنا من الوالدين، هما خدامين تما مساكن وصابرين للصهد وصابرين بزاف ديال الحوايج. مرحبا بكم في مرصد سيد الحال عاد الشعيبيه. شكرا اخويا تبارك الله عليك، هذاك الشيء زوين تبارك الله. كلشي كتاكل. صافي مرحبا. وطلع طلع كل معايا. هادو ديال القهوة. صافي انا نصايب لك، انا نصايب سن، انا نصايب لك دابا. والله يشن انت الاول قبل من ناكل. مرحبا، انا نصايب لك يا عمي دابا انت الاول. مرحبا مرحبا، بسم الله. مرحبا عمي مرحبا. هاد الناس راهم اللي معاهم الخير، هاد الناس كبار. هاد الراجل راه كبير مسكين مريح لنا حدا البحر، ونقسمو معاه مسكين هاد الغداء. ديروا ليه شوية العدس. ديروا لي دنجاله. جمعوا ليه مسكين هنا، يسمح لنا من الوالدين. هاك العمام، بالصحة والراحة. بانوا لي واحد العونيات عندهم الصوت ناضي، نقول لهم غنوا لي على المتابعين. انت غني لي من تما دير فيديو باش ما تبانيش المتابعين اللي كيتفرجوا فينا. بلاد المغاربة، الله يحفظك، خارج المغرب وداخل المغرب. لا حفظك اميمتي، لا حفظك اميمتي، لا يسر عليك. اللي عنده السر على فمه الخير خوك يجيبوا لك الله. بصح لا يسر عليكم وتحياتي لكم. كانوا مريحين مع واحد الناس ليه، وشفتهم كيفاش كيغنيو وعيطت لهم قلت لهم غنوا لي على احلى متابعين ديالي. اللي بالو لكم شي عيالات كيغنيو، كل واحد فين حكمت عليه الظروف ديالو ويكون القوت ديالو، ما تنقصوش منهم، حاولوا ما تصوروهمش، وما فيها باش تعطيهم واحد البركة، حيت راه الخوت راه الدنيا راه دواره. اليوم حنا هنا وغدا هنا، هذاك الشيء ديال الله سبحانه وتعالى. وتحياتي لاحلى متابعين داخل الوطن وخارج الوطن. مساند الرسمي كما ديما هي الهريسه. هذا الحوت هذا راه كيشهي، ضربت منه واحد الحوته باش كانوا كيغنيو لينا دوك السيدات، الله يسهل عليهم. بسم الله. الدغمه الاولى معمرك تحكم عليها. بانت لي هاد الفليفله هادي، الفليفله مع الهريسه غتعطي شي لقمة تكون زوينة ان شاء الله. هاك هاك جاو عندنا واحد المشيشات، هاك زيد هاك شد كل واحد يدي ما قسم لي الله. دابا غنضربو شي لقيمة تكون ناضيه، خيزو شوية الحوت. تا يلا جيتي هاك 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 بش بش. نزيدو شوية فريج، خاصها تدغمر مزيان. شوف ليا تبارك الله كي دايرة بحال الطيارة. يا بسم الله. ترى الطاجين هذا راه ما يمكنش فيه واحد المذاق، وربي شاهد عليا والله الا زوين والله. صافي ما تضاربوش. عجبتني ديك الطريقة اللي درت ديال الفريج مع الحوت، كتجي زوينة صراحة. خاصكم تجربوها الفريج مع الحوت ودير عليها شوية الهريسه، والله الا كتجي واعرة والله، كتجي بحال هكا. خاصكم تذوقوا وما نقولش لكم انا شنو كاين، راه فيه واحد السر والله ما عرفت مناش زويون. شوفوا الحوت تا هو كيفاش طايب تبارك الله. صراحة أنا الطاجين هذا ما عندي ما نقول فيه، غنعطيه 10 على 10 حيت يستاهل والله إلا زوين والله. وهاد الكيكة ديالنا شوف الشيبة تبارك الله كيفاش دايرة، السكيكرات ديالنا. دابا غنراجعوا البريريت ديالنا. بسم الله. إيه بسم الله. ترى كيكة تبارك الله. عندنا الفريت، شوف تبارك الله فريت كي دايرة. عندنا الدنجال اللي جاي على قبله واحد الدنجال كتصايبو غير واحد السيدة هنا كاينه سميتها جميلة تبارك الله عليها. عندنا اللوبيا، عندنا سلاطه ديال الباربه، عندنا سلاطه، عندنا زيتون والحار، عندنا العدس، وعندنا الزعلوك محبوب الجماهير، وعندنا الفليفله هاد. غناخذوا العاشق، غنهزو شوية الهريسه بحال ما هكا، غنديرو شوية الفريت ها بحال ما هكا. اول حاجة غنضربو من الزعلوك، غنديرو معاه الزعلوك بحال هكا. بسم الله. شي واحد مجوج جاي هو العائلة ديالو اللي يسال الامور كيغنيو عليه هو العروسة. العقوبة لينا الخوت، دعوا معنا اللي يجيب لنا شي بنت الناس، ودعوا معنا بالذريه الصالحة ان شاء الله. الدغيمه هذه اللي ضربنا دابا غنعطيها 8 على 10. الدكيكه عندهم الشيبة والله الا زوينة والله، كنصحكم اللي جيتو عندهم تجربوا الدكيكه ديال الشيبة. تبارك الله عليك، هذاك الشيء زوين عندكم. تحياتي لك خويا الزوين، تحياتي لك. خدموا على راسكم والقرايه شي زوينة فهمتي، ولا يسهل عليك. اللي جا عندنا مرحبا به. الله يحفظك، تحياتي لك، الله يحفظك اخويا. ولكن هذا هو اللي جابنا عندها وكلينا داك الشيء الصراحة زوين. قول لهم المحل والرقم ديال المحل ديالك. الشعيبيه النمرة 2. بالخصوص تجربوا عندها واحد الحاجة اللي عجبتني، غتجيو وغتجربوا عندها طاجين ديال الحوت، عندها الطاجين واعر ديال الحوت كوار. وحاجه اخرى شناهي عند هذاك الدنجال بهذيك الطريقة اللي كيطيب واعر هذاك الدنجال الصراحة. كليت في الدنجال تاعي وما كليتش بحال داك الدنجال، طيب بواحد الطريقة زوينة من مولاي يعقوب ديال الفاس ياك. ديال الناس ديال المعقوده. عرفتي انا الخوت صدماتني في الثمن، الثمن مناسب. عرفتي شحال قالت لي داك الشيء كامل، طاجين وبراد ديال هادشي وشحال ديال السلاطه والخبز. صراحة طبسيل ديال الشلاضه. بزاف بزاف، راه ما بينتش كلشي، انا حطيت هذاك الشيء اللي معايا الدري ما بينتوش، بينت غير داك الشيء اللي باغي ناكل انا. العدس. صراحة داك الشيء زوين. حطيت لك 13 طبسيل. هذاك الشيء كامل. طاجين الكواري، براد ديال الاتاي، كلشي هادشي ب 100 درهم. هذاك الشيء كامل ب 100 درهم وتستاهل اكثر. وتحياتي لك اختي الشعيبيه. اهم حاجة في هذا الشيء كامل هي باش كتجي حدا البحر بحال ما كتسمع الصوت ديالو، سبحان الله كترتاح من عند الله. اللي وصلتوا لهنا غيكون الفيديو ديالنا سهلة. شكرا لكم على ال support، شكرا لكم على الدعم ديالكم. هاد الناس كاملين اللي جينا عندهم اليوم عندهم هذاك الشيء زوين، وهاد المرسى يستحق تجيو ليها. غير دابا كاينه الموفيطه الله يرحمنا واللي ديال الشاوين ديال الخير. هاد المرسى راه كيكون فيها الحوش، كيكون فيها اي حاجة زوينة. الناس اللي كاينين في هاد المرسى كاملة يستحقوا تجيو عندهم وتجربوا عندهم، هذاك الشيء عنده زوين. وتحياتي لاي واحد تلاقى معايا اليوم من سيدي رحال ورحب بينا وكبر بينا، تحياتي ليه. وتحياتي للمغاربة فين ما كانوا خارج الوطن وداخل الوطن. ومن هاد البلاصة زوينة ومن هاد البحر هذا غنقول لكم السلام عليكم، فيديو جديد ان شاء الله.